Mais justement, parce qu'on parlait en fait de la procuration, on échangeait entre nous de la responsabilité, comme quoi il faut mettre les détails. انك في la procuration تقول واحد مثلا يتكلف لك بالكرا ماشي هي يبيع اوكي تري بيان، ولكن كيفاش انا غنرد فلوسي؟ الشخص اللي عطيتي الوكاله فرحانه مثلا عطاتني وكاله، عطات وكاله وعندها انبياء وكتكريه وهي ما كايناش، هي خارج ارض الوطن وانا نتكلف نجمع لها الكرا ديالها، وهذا الشيء اللي محدد في الوكاله. كيفاش هي تحمي نفسها باش تكون متيقنه انني غنعطيها فلوسها؟ علاش نقدروا نوصلوا هذا الشيء؟ تقول لك انه الثقه نو، حنا كنعرفوا ان هذه المشاكل كيوقعوا حتى ما بين الاخوه. دونك فريمون المسائل هذه ما فيهاش علاقه عائليه ولا هذا واحد الالتزام خصو يتم، وخص الشخص اللي كيقوم بداك الالتزام يعطي الحسابات على الموكل. ولكن واش تكتب في البروكوراسيون بمعنى الشخص، باش المستمع يفهم، الشخص اللي كيعطي الوكاله واخا، ولكن واش هاد النقط هادو يتكتبوا نوار سور بلان في الوكاله كومون بروتيجي بالضبط؟ كيفاش كتحمي نفسك ملي كتعطي واحد الوكاله لواحد المهمه؟ هذيك المهمه، هذه الفكره العامه. يمكن الوكاله هو كل شيء يمكن له يتوضح في الصدر الوكاله، في الورقه، كيفاش كتكتب ديك الوكاله. الطريقه الا بغيتي تحمي 100% خص نديروا الوكاله تكون مضبوطه ومكتوبه ومضمنه بزاف ديال النقط. منها كنحددوا بطبيعه الحال اول شيء المهمه هو استيفاء الواجبات الكرائيه في المثال اللي عطيته. ثانيا كيفاش كاين اللي غادي يكتب الوكاله بهذه الطريقه، يقول لك انا كنعطي وكاله للفلان باش ياخذ لي واجبات الاستيفاء هذا وكذا كذا، لاستيفاء واجبات جميع الواجبات الكرائيه بخصوص جميع محلاتي فين اينما وجدت، في المغرب ولا في طنجه ولا في وكنديروا نقطه وكتم التحرير. هذه طريقه ما كتحميش، لا ما كتحميش بطبيعه الحال، ما كتوضحش، ماشي ما كتحميش، ما كتوضحش، لانه الحمايه شنو هي داك الصفه هو المساله هي في التوضيح. غادي نوضحوا كاين الوكاله الشكل الثاني كيفاش تكون الموكل الشخص اللي كيعطي الوكاله محمي، وغادي خصو يوضح يعطي الموضوع الوكاله زائد بعض التوضيحات. نشرح مثلا هاد الصفه الواجبات الكرائيه فين غادي تحط، فين غادي تودع. انا كنعطيك ياسمينه وكاله باش تاخذي الواجبات الكرائيه في اسمك، ها انت خديتي واجبات الكرائيه وخصني نحدد في الوكاله، بغيت نزيد نحمي راسي اكثر، نحدد في الوكاله فين غادي تحطيها، واش كل شهر، واش غتعطيني نتحاسبوا انا وياك كل 6 شهور، واش غادي ندير النقطه الثانيه غندير مثلا بغيت نحمي راسي اكثر ندير انه خص مجرد كل شهر يتحطوا دوك المبالغ الكرائيه في حسابي مفتوح تحت رقم كذا بالوكاله وكاله البنك الشعبي ولا شي ايا كانت الوكاله كل شهر. هنايا غادي تكون لي الالزاميه على كنحدد الالزاميه ديال كنوضع واحد الالزاميه ديال وضع داك المبالغ اللي قبضت السيد اللي عطيته الوكاله راس كل شهر. مجرد ما كيقبضها كيمشي يحطها في الحساب، الا ما حطاش راه في اخلال في الالتزامات ديالو. واخا هنايا هو مصالحه يحط في ذاك التاريخ. علاش؟ لانه فيه حمايه ليه هو، كيتعفى من ماشي كيتعفى من الحساب، المهم كيبرأ راسو من داك الذمه ديالو من داك المبالغ، قبضها كيحطها في الحساب ديالي. ولا خرج الكراي وانا جيت وكان عندي حسابات المفروض انه يكون ياسمين جمع لي 6 شهور، لا غنعزمك لا بلاتي دابا وليت شهرين الى خرج الكاري لا الى خرج الكاري وانا ما كانش عندي في الوكاله الصلاحيه باش نتعامل مع الكاري يبلغ لي ولا نتكلف بالخروج ديالو ولا بالافراغ ديال داك المحل، انايا ما عنديش صلاحيه باش نتكلف بالافراغ ولا نتفاهم مع السيد الكاري واش خرج ما خرج. انا عندي صلاحيه فقط لاستخلاص المبالغ الواجبات الكرائيه فقط. شي حاجه اخرى غادي نكون كنتجاوز الاختصاصات اللي عطاتهم لي الوكاله
واي تصرف خارج هذا الاطار هذا كيكون باطل. استاذ واش كتنصح المستمعين ديالنا انهم يمشوا في هاد لي ديتاي هادو هاد لو دوغري دو ديتاي وفي بالضبط بطبيعه الحال اسكو يا بلوس كو سا اسكو يا بلوس دو بريسيزيون على حسب النوع ديال الموضوع ديال الوكاله. يمكننا نفكروا بزاف ديال نتطرقوا في التحرير اثناء التحرير ديال الوكاله نتطرقوا بزاف ديال النقاط اللي كتحمي الموكل الشخص اللي كيعطي الوكاله واللي كتوضع واحد الاطار اللي فيه خصو يتصرف ذاك الموكل ذاك الوكيل اللي عنده اللي كيتصرف بمقتضى الوكاله. مثلا انا عطيت لياسمين هذيك الوكاله وعندي اغراض اخرى وقلت لها ياسمين انت عندك اصلا الوكاله اللي وكلتك على الكراي ما يتعلق بالكراي بهذيك الوكاله ايضا يمكن لك تقضي لي اغراض اخرى خصها تكون مكتوبه ما يمكن لهاش تكون شفويه. يمكن الوكاله يمكن لها تكون شفويه ويمكن لك انت تقوم بناء على تعليمات شفويه من عندي انا كنعطيك وكاله ولكن في هذا ما كنصحش انا بهذا المساله هذه لا لانه في حاله وقوع نزاع كيولي مساله ديال لا مساله ديال لي بروف ديال الاثباتات صعيبه. انت كتقول لا انا ما عطيتينيش وكاله في هذه الحدود انا كنقول لك لا في هذه الحدود وفين هو الا كان بالعكس الا كانت واحد الكتاب الا كان واحد الوكاله مكتوبه الحدود راه موضوعين باينين عند التلاوه ديال الوكاله. وهذا بالضبط هو الاهميه ديال ان نفصلوا في كل بند نفصلوا ولهذا يجب انا كنصح المستمعين الكرام باش يلجؤوا للمهنيين محامين وعدول أو الموثقين للتحرير لأنه هما الأدرى بالنقاط التي من شأنها تحمية أن توفر حماية كبيرة للشخص اللي كيعطي الوكالة. إن الوكالة راه في التصرف ملي كنعطيو وكالة حنا راه في كنفكروا على أنه وكالة شيء بسيط كنعطيك وكالة وأنت والشخص اللي كيتلقى ديك الوكالة حتى هو ما واعيش بالجسامة ديال المسؤولية. صحيح. راه مسؤولية كبيرة راه ما عند انقضاء الوكاله راه خصو يرد يعطي الحسابات الحساب على كل تحدد فيها التاريخ هذا انقضاء الوكاله. يمكن لها تكون مفتوحه وبهذه الطريقه وفي هذه الحاله هذه كيف ما يمكن لها تكون محدده بواحد التاريخ. يعني المهمه خصك تقوم بها قبل هذاك التاريخ. الا وصل لهذاك التاريخ اللي محدد لك في الوكاله باش تقوم بديك المهمه اللي عطيتك وما قمتيش بها داك الوكاله كتنتهي في داك التاريخ ولكن خصها تكون موضحه كتابه في الوكاله. دابا كاين واحد الحاله اخرى الا ما وضعتش انا اللي كنعطي وكاله ما وضعتش تاريخ لانتهاء ديك الصلاحيات ديالك اللي كنعطيك كموكل عفوا كوكيل ديك كتبقى مفتوحه الى غايه انقضاء ديالها بالعزل. الانقضاء هنايا بين قوسين الانقضاء ديال الوكاله كيكون اما بالعزل اا بالوفاه ديال الشخص اللي عطى الوكاله او الشخص اللي كيتلقى الوكاله الموكل او الوكيل اما بحدوث مثلا واحد التغيير في الحاله المدنيه ديال الشخص اللي كنعطيه الوكاله اما كيولي فاقد الاهليه او لا هنايا كتنقضي الوكاله. ماشي لا انا او بانتهاء بانتهاء الموضوع ديال الوكاله. يعني الغرض ديال الوكاله الى تقضى ذاك الغرض صافي الوكاله كتنتهي. هذه الا كانت وكاله خاصه معطيه لواحد الغرض. دابا كاين الوكالات العامه هذيك مساله اخرى. بارفي C'est bon, on a fait le tour. C'est bon, sauf que pour la responsabilité donc pour ce qui est de la responsabilité, il faut en général بصفه عامه اللي خصنا نقبطوا هو انه جوج الحاجات. هذيك الوكاله بمقتضاها واحد الشخص غادي يتصرف وذاك التصرف راه هو في واحد الاطار ما خصوش يتجاوز ذاك التصرفات ديالو والا غادي يصبح هو مسؤول شخصيا ما يبقاش غير مكلف من طرف الموكل غادي يولي يصبح من هذا. اذا خصو يحترم الاطار اللي تعطالو ما يتجاوزش الحدود ديالو. الا تجاوز راه كيولي هو مسؤول شخصي ما كيبقاش المسؤول هو الشخص اللي عطى الوكاله. انه المبدا شنو هو انا كنعطيك وكاله انا اللي مسؤول واخا انت اللي كتمشي كتوقع في بلاصتي وكتعقل انا اللي مسؤول. الا احترمتي انت الاطار ما تجاوزتيش الحدود اللي رسمت لك في الوكاله. الا تجاوزتيها كتولي انت مسؤول تجاه الاغيار. مثلا تعاقدتي مع الناس باسمي هذاك التعاقد اللي غتعاقد مع الناس باسمي انا غير مذكور في الوكاله. لا الا تجاوزتي الحدود ديالك اللي انا عاطيك في الوكاله كتولي انت مسؤول شخصيا. يمشيو يدعيوك غادي يدعيوني انا وياك انا نخرج راسي من الدعوه
وندافع على راسي وامام المحكمه، وانت غتبقى مقبوط في المسؤول من غير الى المسؤوليه كترجع لي انا الى احترمتي الحدود ديالك. اذا انت عندك غير توقيع التصرفات في الحدود اللي كنعطيك اللي كترسم لك الوكاله. اذا انتبهوا لكل ما هو مكتوب في بنود الوكاله. اذا حاجه اخرى، نقطه ديال المسؤوليه هي مثلا تلقيتي مبالغ، الشخص اللي كيتصرف بمقتضى وكاله قبض مبالغ وصرف او قدم مصروفات من جيبه من ماله الخاص، ملي كتنقضي الوكاله خاصو يعطي الحساب للشخص اللي عطاه الوكاله ويطلب منه يرد المصروفات الصوائر اذا كانت مساطر قضائيه او مساطر اخرى، كيطلب استرجاع ذاك المبالغ. والموكل الشخص اللي عطى الوكاله هو ملزم قانونيا باش يرد ذوك المصاريف وباش يطالب الحسابات باسترجاع المبالغ كذلك من عند الشخص اللي كانت عنده الوكاله. عطيتك وكاله رد لي الحساب عافاك، ما بغيتيش ترد لي الحساب المساله واضحه، كاين التقاضي هنايا، كينتقل المساله للتقاضي. واحد الحاله خاصه في حاله تعدد، مثلا انا عطيت وكاله لعده اشخاص لنفس الغرض، هذوك الاشخاص واش كلهم مسؤولين؟ هنايا كيكونوا ما كيكونوش مسؤولين كلهم، الا في حاله اذا تجاوز البعض منهم الحدود ديالو كيكونوا مسؤولين. كاين الاشخاص، كاين هذه النوعيه من الوكالات اني انا نعطي الوكاله ل3 افراد او 4 افراد لنفس الغرض كنوكل 4 الافراد هما في هذه الحاله هذه كيقوموا اما كيكونوا مسؤولين. السؤال اللي كيتطرح هنايا واش كتكون مسؤوليه تضامنيه، يعني واش في حاله خطا واش كلهم مسؤولين الا قام واحد فيهم في خطا، ما كيكونوش مسؤولين تضامن. هنايا ما كتكونش مسؤوليه تضامنيه الا في حاله الا ثبت على انه واحد فيهم الا في الحاله فاش الا وقع واحد الضرر بالنسبه لي انا اللي كنعطيكم وكاله مثلا ل4 الاشخاص، وقع لي ضرر بحكم تصرف واحد فيكم وجينا المحكمه قضائيا جينا نحددوا داك شكون المسؤوليه ديال من، وديك المسؤوليه القضاء لقى واحد الصعوبه في تحديد النسبه ديال كل واحد كل وكيل في ذاك الخطا. هنا في هذه الحاله هذه كيولي التضامن، مسؤوليه تضامنيه، كلهم يسرع عليهم نفس لا كيكونوا متضامنين في المسؤوليه، مسؤولين كلهم. وفي الحاله كذلك الى واحد فيهم الا ما كيبقاوش مسؤولين، المسؤوليه التضامنيه ما كتبقاش الا كان واحد فيهم تصرف تجاوز الحدود ديالو، تصرف بوحده وتجاوز الحدود ديالو في خارج نطاق الوكاله.